بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد، وبعد. فقد انتهينا في اللقاء السابق إلى أن الله سبحانه قد استهل سورة البقرة بقوله ألف لام ميم، وقلنا إن ألف لام ميم لا يسأل عن معانيها، لأن حروف المباني لا دلالة لها إلا على منطقها الصوتي فقط. وقلنا أن ألف ولام وميم أسماء لمسميات، فألف مسماها ولا مسماها لا، وميم مسماها ميم. والذي ينطق بالكلمة من الأميين أو من المتعلمين يستوي مع الآخر في النطق باللفظ، ولكن الخلاف في أن المتعلم يستطيع أن يتهجى ما نطق به من لفظ فيخرجه إلى مكوناته من حروف البناء. إذن فاسم الحرف لا يعرفه إلا المتعلم، ومسمى الحرف يستوي فيه المتعلم وغير المتعلم. فإذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أميا بشهادة الجميع وبإقرار الجميع، ثم نطق بأسماء الحروف، من الذي أنطقه بها وهو غير متعلم؟ لا شك أنه تلقاها من الحق هكذا، ليكون إعجاز من نبي أمي نطق بما ينطق به المتعلم، مع أنه بشهادة الجميع لم يجلس إلى معلم. وإذا كان الإنسان يريد أن يحوم بفكره وبخواطر صفائه حول معطيات هذه الحروف في أوائل السور، فإن العلماء قد خاضوا في ذلك كثيرا، وكل أخذ منها على قدر استعداد صفائه، ولا يدعي أن ذلك هو الحق المراد، بل يقول بعدها دائما والله أعلم بمراده. ولذلك تجد مثلا واحد يقول إن ألف لام را وحاميم ونون لأنها تكون اسم الرحمن مثلا، نيجي نقول له ده ما يستطردش في كل الصور. وما الذي يتعبكم في أن توجدوا لها معاني؟ لو أن الله يريدها بمعان، الذي يقول ألف لام ميم أنا الله مثلا أسمع وأرى مثلا، نقول له لو كان هذا هو المراد فما الداعي إلى أننا نحذف أنا الله وأسمع وأرى ونجيب دي، ما كان يقولها وتنتهي. إذن فلا بد أن يكون لله سر في هذه الحروف. هذا السر في هذه الحروف لا ضرورة أن نعلمه. ليه؟ لأن الانتفاع بالأشياء لا يعني أن تفهمها، فقد تنتفع بالشيء وأنت لا تفهم مكوناته. إذن فهذه أسرار لله في كتابه تدخل في نطاق المتشابه، لأن ربنا سبحانه وتعالى قال منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. إذن فالحق الذي قال القرآن حكم بأن القرآن جاء على لونين، اللون الأول محكم وهو ما يراد به حكم مطلوب من المكلف، يبقى لازم يفهمه ويبقى واضح، لأنه إن فعله أثيب وإن لم يفعله عوقب، فكيف يترتب ثواب وعقاب على أمر لا نفهمه؟ إذن فالمحكمات هي المتعلقة بالأحكام. والمتشابهات المراد أن تكون متشابهة. ليه؟ لاستبقاء أصالة الإيمان المتلقي في نفس المؤمن.
ازاي يعني ايه؟ قال لك لان المتشابه ده بيقف فيه العقل. تقول له والعقل وسيلة من وسائل الادراك. طيب والعين وسيلة من وسائل الادراك، والاذن وسيلة من وسائل الادراك، والانف وسيلة من وسائل، واللمس وسيلة من وسائل الادراك. لكن وسائل الادراك لا حدود لادراكاتها، ولا كل وسيلة لها حد؟ هل العين تنظر باطلاق النظر، ولا لها حدود في النظر؟ حدود في النظر. يظل الشيء كلما بعد عنها يتضاءل الى ان يختفي. الله، اذا نظرك له ايه؟ حد بقانون المرئيات، واذنك لها حد بقانون الصوتيات، ولمسك له حد، وشمك له حد، وذوقك له حد. فإذا كانت كل وسيلة من وسائل إدراكك لها حد، فلماذا تريد عقلك أن يفهم بدون حد؟ الله الله الله. يبقى إذن لازم يكون فيه إيه؟ يكون فيه حد. أدبك في الحد إن اللي ما انتش فهمه لا يدخل في نطاق عقلك، فهمك له أن تقول أنا لا أفهمه وتبقى فاهم. يبقى لما تقول ما فهمش ديا تبقى ايه؟ تبقى انت فهمت. ساعة ما تجعل لعقلك حد نقول له تبقى انت فهمت بقى. يبقى يريد الحق ان يقول كل وسيلة من وسائل الادراك لها حد ولها قانون، فكيف تريد عقلك بدون حد وبدون قانون؟ يبقى لازم تعمل لعقلك حد. اهو المتشابه جاي عشان يوضع لعقلك ايه؟ يقول لك ده ما ينفهمش. وايضا فهل كل ادراك من ادراكاتك حر في ان يدرك؟ قد تدرك، ولكن يحرم عليك ان تدرك. انت تقدر تدرك، انما يقول لك ايه؟ ما تدركش ده، ما تبصش للمرأة الحلوة دي. انت تقدر تبص، يبقى قد تقدر ولكنك تمنع. ده يؤكل وده ما يؤكلش، ده يذاق وده ما يذاق، ده يلمس وده ما يلمسش. كذلك. طب ومهمة عقلك ايه؟ مش الفهم؟ برضو ده يفهم وده ما يفهمش. الله. ده يفهم وده ما يفهمش. ولذلك عدم الفهم هو الاختبار للإيمان. لأنك كونك تتعبد بشيء كده انت ما انتش عارفه ايه، دليل على إيمانك بمن كلف. دليل على إيمانك بمن كلف. ولذلك اقرأ بقى، اسمع قول الرسول صلى الله عليه وسلم: فما عرفتم من محكمه فاعملوا به. كلمة اعملوا به يدل على الفهم. وما لم تدركوا فآمنوا به. يبقى إذن المتشابه المراد به ايه؟ مش العمل، المراد به الإيمان. يبقى حين تخوض لتعرف نقول لك انت بقى تنقض الايه؟ تنقض المسألة. يبقى ربنا لما قال منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. يقعدوا يخوضوا بقى في المعاني ويقعدوا يتكلموا. خلاص. والراسخون وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به. مش عايزين نفهمه، احنا آمنا، هو قال كده وخلاص انتهينا. هنستفيد من سر ما فيه بسر قائله لا بسر فهمنا له. بسر قائله لا بسر فهمنا له. يبقى خدنا ايه؟ استدمنا عملية الايه؟ عملية اليقين الإيماني. وإلا فلو أن كل واحد ما عملش اللي يفهمه يبقى عقلك هو المعبود. إنما لا، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ايه؟ ده من عند ربنا وده من عند ربنا، وده له حكم اننا نفهمه وده له حكم اننا ما ايه؟ ما نفهموش. عدم فهمنا له لا يمنعنا من ان نستفيد من سره. انما هل هذا كل شيء؟ مش كل شيء، لا. نقول له كمان القرآن ده جاي منهج ولا منهج ومعجزة؟ جاي منهج ومعجزة معا. احنا قلنا كل الرسل كان لهم منهج
ولهم، والمعجزة مفصولة عن مين؟ عن المنهج. لكن ده المنهج والايه؟ والمعجزة شيء واحد. ليه؟ لأن الرسالات السابقة كان المطلوب منها زمن محدود في أمة محدودة، وده دين مطلوب منه عموم الزمان وعموم المكان، تبقى لازم المعجزة له باقية. المعجزات التانية مش باقية على قد زمانها، إنما ده علشان هتقوم الساعة عليه. طيب ما دام معجزة باقية، قلنا إن هو بس مش جاي يتحدى العرب، لأنه ارتقى في التحدي عند العرب، ثم تجاوز عنصر العرب وتحدى الإنس جميعا، ثم تجاوز عالم الإنس وتحدى الجن أيضا. يبقى فيه مجال بقى للإعجاز أكتر من كده. ده الأول قال لهم هاتوا مثله، يعني مثل القرآن، ما عرفوش. قالوا هاتوا 10 صور، ما عرفوش. قال هاتوا صورة، ما عرفوش. الله، يبقى قاعد شوف بيترقى وياهم في ايه؟ من الأكثر للإيه؟ للأدنى وللأقل. وبعدين قال أنا مش بتحداكم انتوا بس، أنا بتحدى كل الإيه؟ كل الإنس، يعني بكل اللغات، مش اللغة العربية بس، في أشياء كتير هتحدى. كلام كويس. وبعدين مش هتحدى دول بس، أنا هتحدى مين؟ هتحدى الجن. وكلمة تحدي الجن دي لها ملحظية في القرآن. الملحظية أن العرب كانوا قديما يظنون أن كل شاعر بليغ أو أديب فصيح له شيطان من الجن يعلمه. يقول لك ده شيطانه، أكنهم فاهمين إن الشياطين أقوى مننا في هذه العملية. فقال لهم طيب إن كان لكم شياطين، أنا كمان بتحدى الشياطين، بتحدى الجن. هاتوا بشياطينكم، هاتوا يا أدباء ويا شعراء، هاتوا بشياطينكم. إذن فالارتقاءات في هذا التحدي كان يجب أن نعلم أنه ما دام قد تحدى العرب أولا لأنهم هم المباشرون لصيحة الدعوة، هتحداهم من جنس ما نبغوا فيه، اللي هو الفصاحة والبلاغة ومش عارف ايه. ساعتها يتحداهم بالفصاحة والبلاغة. لما تتحدى واحد لازم تديله الإمكانيات اللي عندك، إنما تتحداه وأنت معك إمكانيات أقوى منه، يبقى التحدي ما ينفعش. فلو أن القرآن الذي تحدى به الله العرب من مادة بنائية من حروف مبان وكلمات غير العرب، كنا نقول له الله أصل ما أنت جايب كلام من نوع تاني. طب وإحنا قال لهم لا، من جنس الإيه؟ الكلام بتاعكم والحروف بتاعتكم هي الألف واللام والميم والطاء والسين والحاء والميم، هي دي حروف مبانيكم ولا لا؟ إذن أنا لم آتي بكلام بحروف مبان جديدة، ولم آتي بكلمات جديدة، وإنما أتيت بحروف من حروفكم وبكلمات من كلماتكم. فلماذا كان نظمي أقوى وأبلغ من نظمكم؟ المادة واحدة، يبقى الصنايع مش واحد، يبقى الصانع مش واحد. يبقى إذن ده دليل الإعجاز الإيه؟ الإعجاز الصح. ولهذا لو نظرت إلى أي أديب مهما بلغ علو كعبه في الأدب، تجد يضمن كلامه معاني ولا يزيد. إذا قرأتها بعد 10 سنين هي المعاني. لكن القرآن اللي لا تنقضي عجائبه، كل يوم نقرأ فيه وتطلع له معاني جديدة، دي إيش دي؟ ده دليل على أن المتكلم مش عادي. وادى العصر اللي نزل فيه القرآن معاني، وادى بعد قرن معاني، وادانا في القرن 20 معاني، وهيدينا قبل قيام الساعة معاني. الله، ازاي دي تيجي؟ قول له يا أخي دي كطبيعة الخالق، وانت بتتكلم كطبيعة المخلوق. المخلوق حين يأخذ من مادة الكون ويصنع صنعة، أيستطيع أن يعطي لصنعته الحياة؟ لا. أنت تأتي بالحروف وبالكلمات فتكون منها كلام فيجمد على ما أردته أولا ولا يزيد شيئا. لكن الله حين يأخذ من هذه الكلمات يعطيها الحياة، فتظل تعطي عطاء كل يوم، عطاء جديد. لأن هو ده الفرق بين أن يأخذ الله فيخلق وبين أن يأخذ خلق الله فيخلقون.
ولذلك ادي لا تنقضي عجائبه من هذا الايه. العجيب بقى انك انت اذا شفت الحروف اللي هي موجوده تجدها 14 حرف، يعني نصف حروف المعجم. حروف المعجم 28 والحروف دي كام؟ 14. وجدت اصطلاحات لم تكن موجودة قبل نزول القرآن في تقسيم الحروف. يقول لك ده حروف رقة، ودي حروف تفخيم، ودي حروف مستعلية، ودي حروف مستفلة، ودي حروف رخوة، ودي حروف شدة، ودي مقسمينها ايه؟ تقوم تمسك الأقسام اللي هم قسموها تقسيم جديد بعد نزول القرآن، تقوم تجد 14 حرف واخده نصف كل قسم من هذه الحروف. كأن ربنا مدينا عينة المكونات للقرآن، العينة للقرآن مكون منها. ولذلك بعضهم قال لك يا أخي إيه، يفهم في بعض أوائل السور ألف لام ميم ذلك الكتاب، يعني ذلك الكتاب هو من إيه؟ هو من ألف لام ميم دي بتاعتكم دي، من إيه ده إيه؟ مش كده؟ الله. إذا ياسين والقرآن الإيه؟ طه ما أنزلنا عليك القرآن، إذا كلها متعلقة بالإيه؟ بالكتاب. يبقى إذا معنى ذلك إن القرآن جاي من جنس الإيه؟ من جنس الحروف. لكن هذه هي كل المعاني؟ لا، ده اللي استطاع العقل أن يحوم حوله من الإيه؟ من المعاني. وستظل لله فيها أسرار عطاءاتها تستمر مع الكون كله إلى أن تقوم الساعة، وكل يوم نبتدي إيه؟ القرآن ميزته عن الكتب السابقة أنه كتاب موثق، وأنك تقرأه الآن وأنت مطمئن تمام الاطمئنان إلى أنه كما نزل من عند الله. دي ميزة ما تجدهاش، لا تجدها في كتاب إيه؟ في كتاب آخر أبدا. ليه؟ لأنه أصل بقى الدين جاي دين عام خالد. توثيق هذا الكتاب زي ما قلنا في حلقات سابقة ان ربنا لم يأمن خلقه على ان يحافظوا على كتابه، لانه جرب الخلق في المحافظة على الكتب فما نفعوش، مش كده؟ فقال انا اللي هحفظ، انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون. ولأجل ان يفهمك صحيح انه هو اللي حافظه، يقوم يديك امارات على أن القرآن زي ما هو مكتوب مبلغ عن الله زي ما ابتراه، وأن كل آية في القرآن كما قال ويليام وير دقيقة في ضبطها كما تلاها محمد. دي شهادة الخصوم، كل آية في القرآن دقيقة في إيه؟ في ضبطها كما تلاها. يوم مثلا زي مثلا ربنا ما هدى الوسائل العلمية الحديثة، الكمبيوتر أخونا اللي ابتدى يبحث في لما جه في سورة قاف مثلا، سورة قاف والقرآن المجيد، فهو جاب الكمبيوتر وقعد يحصي القافات اللي موجودة في سورة ايه؟ في سورة قاف. فوجد عدد القافات ينقسم على عدد حروف البسملة، ينقسم على ايه؟ 19 حروف بسم الله الرحمن الرحيم. كام؟ 19. وجد ان القافات اللي موجودة هنا تنقسم على ايه؟ تقبل القسمة على 19، مما يدل على أن الذي يحوم حول كتاب ربه يفيض الله عليه بعض أسراره. فإلا فما الذي نبه شاب زي ده على أنه يتنبه إلى أن الله حينما تكلم عن قوم لوط، كل ما يتكلم عن قوم لوط يقول وقوم لوط في القرآن، قوم لوط قوم لوط قوم لوط. قوم لوط اللي هي مبدأ بالقاف، يقوم يجي في الصورة اللي فيها قافات كتير وما يجيبش قوم لوط، يقول وإخوان لوط. شيء عجيب. الله، ده كل ما يتحدث عن قوم لوط يجيبه بالايه؟ بالقاف. بقى يجي في الصورة اللي مبنية على القافات وما يجيبش قوم لوط، ويجيب وإخوان لوط، وتبقى هي الوحيدة في الصورة وفي القرآن كله. أم هو تنبه إلى هذا من فيوضات الله؟
يقوم يتنبه إلى أنه لو قال وقوم لوط كالنسق في بقية القرآن لزادت القافات قافا فلا تقبل على 19. ده معناها ايه؟ معناها انه بيدلك على ان القرآن فيه اشياء تدلك ماديا على انه مضبوط ضبط محكم. كذلك يجي في ايات الربا يوم يجد كل ربا في القرآن، كل كلمة ربا مكتوبة بالواو يجدها في آية واحدة مكتوبة بالالف. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس مكتوبة بالالف، برضه يجد انها لو انكتبت بالواو تدخل للقاعدة. اذا فالقرآن موضوع وضع علشان يبقى فيه دليل مادي فيه على انه هو كده كما انزل من عند الله، كلمات وحروف وكتابة. تيجي مثلا تلاقي مرة تبارك مكتوبة بالايه؟ بالالف، وتبارك من غير الف. تيجي مكتوب باسم محذوفة الالف، ومرة تانية بالاقرأ باسم موجودة الالف. ده دليل على انها ايه؟ معمول فيها المعايير اللي تدلك على ان القرآن وصلنا كما اراده الله منطقا وكتابة، وما فيش فيه ايه؟ ما فيش فيه اختلاف. يبقى اذا الف لام ميم او الف لام ميم صاد كل هذا اسماء حروف المباني. هذا في الف لام ميم والخواطر حولها. هنا بقى يبتدي يقول ذلك الكتاب. ساعة ما تشوف اسم إشارة اللي هو ذا مش كده ذا، وبعدين لام بعدها، وبعدين ايه؟ كاف. يبقى كم كلمة في الحكاية دي؟ 3 كلمات، ذا واللام والكاف. 3 حاجات. ذا إشارة مش كده؟ وإشارة لمذكر، لأن لما أحب أشير إلى مؤنث أقول إيه؟ زي أو تي، مش كده؟ ما بنقول تلك آيات، إنما أصلا بنقول ذلك الكتاب. لما يكون مؤنثة آية أقول إيه؟ تي. فأنا بقول إيه؟ ذا، لأنني بأشير إلى الكتاب، يبقى ده اسم إشارة. واللام اللي في الوسط دي بيسموها لام البعد، لما تشير إلى حاجة وتبعدها كده تقول ذلك، لما تقربها تقول ذاك. بلاش اللام، لام البعد دي تحذفها. طيب والكاف خطاب. يبقى أنا عندي كم حاجة هنا؟ ذا إشارة، لام للبعد، كاف حرف خطاب. الناس بقى ما يفرقوش قوي بين اختلاط الخطاب بالإشارة. ليه؟ قال لك الإشارة لها معنى والخطاب له معنى. افرض ان ده قلم اهو معايا، انا عايز اشير له للقلم واخاطب واحد مذكر، اخاطب ده او ما اقول له ايه؟ ذلك القلم، ذلك القلم. اشرت للايه؟ للقلم، وخاطبت مين؟ مخاطب. طب افرض ان انا لا مؤاخذه بخاطب واحده ست وانا بشير برضه للقلم، هقول ايه؟ ذلك القلم. يبقى الاشاره ايه؟ ما اتغيرتش، يبقى الخطاب هو اللي ايه؟ افرض ان انا عايز اخاطب الاثنين دول ولكن هاشير برضه للقلم، اقول ذا يعني القلم، ذلكما انا بخاطب 2. طب افرض ان انا عايز اخاطب 3، ذلكم. افرض ان انا عايز اخاطب جماعه مؤنث، ذلكن. مش كده لها؟ يبقى حين اشير الى واحد اخاطب واحدا، اخاطب واحده، اخاطب 2 او 2 وهما سواء، ما يختلفش الخطاب. اخاطب جماعه ذكور، اخاطب جماعه ايه؟ اناث. مش كده؟ شوف بقى ربنا لما يعرض علينا في قصة امرأة العزيز لما جمعت النسوة وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها ايه؟ وبعدين ايه؟ أعدت لهن متكئا وآتت كل واحد منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه، من الرائي؟ النسوة، جماعة إناث، أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشر. بيشيروا إليه. قالت فذا إشارة لمين؟ ليوسف واحد. وبتخاطب مين؟
فذلكن فذلكن الذي لمتنني فيه. ما قالش ذلك او ذلكما او ذلكم، لانها بتخاطب جماعه نسوه. اذا ففيه فرق بين مشار اليه وبين مخاطب، وبين المخاطب هنا جماعه نسوه. طيب لما يجي ربنا يقول وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم ارداكم، ذا اشاره للظن، وبيخاطب مين؟ الكفار. ذلكم. طيب لما سيدنا يوسف دخل عليه السجن الفتيين وسألوه الأسئلة بتاعهم، قال لهم ايه؟ ذلكما مما علمني ربي. ذا اللي هو الإشارة إلى العلم بتاعه، وبيخاطب مين؟ اثنين، مش كده؟ سيدنا موسى لما وقف قدام فرعون ورمى العصا وطلعت حية وحط ايده طلعت بيضاء، قال ذانك. زاني إشارة للاثنين، بيشير إلى إيه؟ حاجتين اثنين، إنما بيخاطب مين؟ بيخاطب واحد. قال له ذانك برهانان من ربك. ذانك برهانان من ربك، يبقى ناني من ربك. يبقى إذن لما تقول ذلك يبقى أشار إلى الكتاب وخاطب واحدا. هو من؟ هو رسول الله صلى الله أو هو كل مؤمن. ذلك افرض انه عايز يخاطبنا كلنا يقول ذلكم، مش كده ولا لا؟ اذا ففيه فرق بين اشارة وبين خطاب. علشان تعرف الصور تقوم تقول ايه؟ المشار اليه واحد مذكر، مش كده؟ واحدة مؤنثة، يبقى ده اثنين. اثنين مذكر او مؤنث ما بيختلفوش، خلاص؟ لا بيختلفوا، تبقى تاني وزاني. ان كان مذكر نقول ايه؟ زاني. وان كان مؤنث تاني. طب وان كان جماعة اولئي، سواء كانوا جماعة نسوة او جماعة ايه؟ ذكور. يبقى اذا كم اشارة؟ خمسة. مفرد، مش كده؟ مفردة، مثنى مذكر، مثنى ايه؟ مؤنث، جمع سواء كان مذكر او مؤنث. خمسة تديرها على الخطاب وتخاطب ايه؟ واحد، مش كده؟ واحدة. اتنين مذكر او مؤنث مع بعض، خلاص؟ الجمع مذكر الجمع مؤنث يبقى خمسة. خمسة في خمسة يبقى صورة الإشارة مع الخطاب 25 ايه؟ 25 صورة. 25 صورة. القرآن جه في الأول هنا عملها ايه؟ صورة الإشارة إلى الكتاب وهو مفرد، والخطاب لإيه؟ لواحد. ذلك الكتاب. ساعة نقول ذلك الكتاب مع أننا بقراه تقوم تقول ده جايب لام البعد يدل على بعد منزله، يعني حاجة إيه؟ حاجة عالية أوي أوي أوي، لأنه علوي وأنت سفلي. فين أنت وفين هو؟ يبقى ذلك الكتاب. ذلك الكتاب. كلمة الكتاب دي تدل على إيه؟ على أنه بنجمع كلمات ويا بعضها علشان تدي، وبنسجلها ولا لا؟ نكتبها. يبقى كلمة كتاب تعني التسجيل. طب ولماذا تسجله؟ ده لأنه نفيس قوي قوي قوي، وأمر من خايف لا يضيع مني فأيدته، وإلا فالكلام الهراء لا إيه؟ يبقى لا يقال كتاب إلا لإيه؟ إلا لأمر ذي بال يعتنى به ويخاف أن يذهب من العقل، فكتبناه علشان إيه؟ فقال إن كنتم بتكتبوا أي حاجة يبقى هو ده الكتاب اللي يجب أن يعتنى به. زي ما تقول ذلك هو الرجل، كأن الباقي مش رجال. كأنك إن أردت الرجل الجامع لصفات الرجولة فهو فلان. فلان هذا هو الرجل. يبقى كأنه بيقول إن كنتم كتبتوا قبل كده ولا إن كنتوا عرفت كتب قبل كده يبقى هو ده الإيه؟ الكتاب اللي يجب إيه؟ إن كنتوا تعتنوا به وتسجلوه، لأنه هو اللي يجب أن يطلق عليه كتاب دون بقية الإيه؟ دون إيه؟ يعني إن قلت هذا الكتاب يبقى كثير، خلاص انتهينا. يبقى ذلك الكتاب. كلام طيب. كلمة الكتاب هنا دلت على شيء آخر غير ما تدل عليه كلمة قرآن، لأن قرآن أفاد أنه يقرأ، وكتاب أفاد أنه إيه؟
انه يكتب، والاثنين وجدوا كقرآن مقروء وايه ومكتوب. وقلنا ان تضل احداهما فتذكر احداهما الايه الاخرى. ولما يجي يقول بقى ذلك الكتاب وقد ألف العالم كتبا ولكنها لم تظل على حقيقة كتابيتها، بل حرفت تحريفا أبطل مهمة المنهج فيها. أم هو قال علشان منكم فهمتوا السوابق دي في الكتب اللي قبلها، هذا الكتاب لا ريب فيه، هذا الكتاب لا ريب فيه. ليه؟ قال لك لأن انتم كنتوا الأول مطلوب منكم اللي كنتوا اللي تحفظوا، إنما أنا اللي حافظ، وما دام أنا اللي حافظ يبقى لا ترتابوا أبدا في هذا الكتاب. هذه الآيات ستقرأ أيضا قبل قيام الساعة، يبقى كأن مرور الزمن لم يحيل شيئا في القرآن ولم يغيره، وستظل كلمة لا ريب فيه إلى أن تقوم الساعة، لتبقى الحجة على الخلق ببقاء كلام الحق. ذلك الكتاب لا ريب فيه. من بقى البلاغة الأسلوب تقول ذلك هو الكتاب، يعني وغيره مش ايه كتاب، وتبقى لا ريب فيه جملة تانية، أو تقول ذلك الكتاب الذي أنزله الله على محمد لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه ايه لا ريب، ذلك الكتاب لا ريب، ذلك الكتاب لا شك، وتقول فيه يبقى اذا يعني ممكن توجه الايه الجمل التوجيهات التي تسعف ثقتك في ذلك الكتاب ويقينك بأنه وصل إليك كما قاله الله وكما نزل به جبريل وكما بلغه محمد، فلا تقسه على بقية الكتب التي حكمت أنا أنها قد حرفت وغيرت وبدلت. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يفهمنا عنه وأن يجلي إلينا أسرار كتابه، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.